انت قدامك سكه من الاتنين، يا هتموت لوحدك يا هتعيش مع واحده مش طايق تبص في خلقتها. بس اللي انا متاكده منه بقى انك عمرك ما هتعرف الاحساس اللي انا عشته. حب ايه يا ابو حب؟ انت اخر واحد يتكلم عن الحب. الست لما بتحب راجل معين، بتحب تفاصيله وملامحه، لكن الراجل لما بيحب عشان حبه بس. مش عايز اتعبك معاك اكتر من كده.